welcome back to my channel. Dans la vidéo, on va faire une orientation pour deux écoles, l'EFST et faculté des sciences techniques et l'EST. Les deux écoles اللي بزاف ديال الناس كيتسحاب لهم انهم la même chose mais ce sont totalement différents. أول حاجة دير subscribe la chaîne, لايكي la vidéo, turn on the notification باش يوصلك كل جديد في الوقت ونكملوا لا فيديو ensemble. deux étudiantes اللي غادي يقدموا لنا l'orientation. اسماء اللي غادي تقدم لنا l'EFST وام اللي غادي تقدم لنا نخليكم على l'orientation EFST. وعليكم معكم أسماء بنيس. الوغ كيف ما سبقت قلت لكم اليوم غندوي لكم على l'EFST. سي كوا l'EFST؟ FST فاكولتي دي سيونس اي تكنيك، كلية العلوم والتقنيات. اول حاجه قبل ما نبدا لا فيديو بغيت نوضحها للتلاميذ اللي مقبل ان شاء الله غيشدوا هذا العام الباك. الله يسهل عليهم. اول حاجه ومتخوفين ما عارفين شنو هي l'EFST ولا كيقولوا بانها راه بحال لافاك. l'EFST ماشي بحال لافاك. l'EFST كتعتبر من المدارس العليا لانها كتعطي واحد لا فورماسيون سيانتيفيك اي تكنيك. Alors la deuxième chose c'est que كاينين 8 ديال l'EFST هنا في المغرب موزعين على مختلف المدن. كاينه في طنجة، طنجة وهي العائلة، في طنجة، المحمدية، سطات، مراكش، فاس، بني ملال والرشيدية والحسيمة. الانسكريبسيون ديال l'EFST كتكون اون لين، يعني شاك EFST عندها واحد اللين ديالها اللي كندخلوا ليه. ماشي l'EFST اللين ديال l'EFST ديال طنجة هو l'EFST ديال هو اللين ديال l'EFST ديال محمدية. شاك EFST عندها ان لين. لا نوت اللي كتعتمد على l'EFST في لا بريسيليكسيون ماشي بحال كاع لي زيكول سوبيريور كياخذوا 75 ديال الوطني زائد 25 ديال الجهوي ولا غير ناسيونال. لا، كتاخذ 75 ديال الوطني زائد 25 ديال الجهوي فوا واحد المعامل ديال هذا الترشح. هذا المعامل ديال الترشح كياخذ اون كونسيديراسيون لا برونش اللي خديتي بها الباك ولا برونش اللي ناوي ديرها في l'EFST ان شاء الله. الوغ غنخلي لكم هاد لا فوتو هنايا باش تعرفوا المعامل ديال الترشح ديال شاك فيليير. الوغ هنا كيبان لكم بلي كل برونش كيختلف فيها معامل الترشح. بوغ لا برونش BCG بوغ لي كانو SVT سي لا ميم بوغ لي زاغرو 1.40، لي فيزيسيان 1.2، لي سيونس مات 1 اكسيتيرا. ميم بوغ المي بور مي بسي، فكل حاجه كتختلف من لا برونش اللي كنتي داير في الباك ولا برونش اللي بغيت تختارها في l'EFST. هنا فهاد لا فوتو كيبان لكم كو بيان سور ماشي كاع لي ZFST فيهم كاع لي فيليير. لي فيليير اللي كاينين في مراكش ماشي هما اللي كاينين في المحمديه، ماشي هما اللي كاينين في سطات، ماشي هما اللي كاينين في مدينه اخرى. الا كنتي باغي واحد لا فيليير فغادي يتحكم عليك انك مثلا تمشي لواحد مدينه اخرى باش تلقاها. الفو مونسيوني انهم ملي كنهضر على لي فيليير فراه كاينين واحد 3 ديال لي غران فيليير، ميب، BCG، ميب سي و GEM جو بونس. هادو كتفرعوا منهم دي سو فيليير. هادو هما اللي ما كاينينش في كاع المدن واللي خاصك تمشي تقلب عليها مثلا في واحد مدينه اخرى. داكشي علاش خاصك تعرف راسك بالضبط اشنو باغي باش ماشي تمشي لمدينه اخرى وتبعد على داركم وتلقى راسك داكشي اللي درتي وضحيتي على قبلو ماشي هو داكشي انت اللي باغي. هنا كيبان لنا في هذا الطابلو بان ماشي اي واحد بغى يدير واحد لا برونش فهو غادي يقدر يديرها. داكشي صا ديبون على المسلك اللي هو كنديرو في الباكالوريا. مثلا بور لي سيونس مات غادي يديروا الميب هما والبي سي، لاغرو مثلا ما غاديش يقدروا يديروها اكسيتيرا. المقاعد ديال l'EFST محدوده ماشي بحال لافاك. احنا رجعنا لهاد النقطه، يعني كل عام عندها واحد لو نومبر فيكسي اللي كتدخلوا. غنحط لكم هنا هاد لا فوتو باش تشوفوا l'EFST و لو نومبر اللي كيدخلوا. هنايا كيبان لينا بلي مثلا بوغ الميب في طنجة كيدخل لها غير 250، بني ملال ان تري حيت ما فيهاش هذيك لا برونش، سطاج كيدخلوا لها 700 اكسيتيرا. الميب سي لا ميم شوز بوغ طنجة، بني ملال مراكش يدخل واحد لو نومبر محدود. هذاك لو نومبر اشنا هو؟ هما الناس اللي جابوا هذاك لو سو اللي حطاتو هذيك l'EFST اللي هو 75% وطني 25% جهوي في المعدل ديال الترجح. هادو جابوا داك لو سو هما اللي يقدروا يدخلوا لهذاك لا برونش في هذيك المدينه. داكشي علاش الا ما كانش عندك هذاك لو سو راه واخا انت باغي هذيك لا برونش راه ما غاديش تقدر تدخل ليها. كتخدم على واحد ديبلوم كيتسمى دوست. هاد دوست كتقرا في 2 زون، كتقرا فيه 2 سيمستر S1 و S2 ولا دوزيام اني حتى هي لا ميم شوز S3 و S4. شاك سيمستر عندك فيه 6 ديال لي موديول اللي خصك تفاليديهم على 10. اتونسيون لا فاليداسيون سور 10. بالنسبه للغاتراباج كيكون على 5، من 5 للفوق عندك الحق في الغاتراباج اي فيس فيرسا. الا كان 5 لتحت راه موديول راه نون فاليدي. الوغ لا كومبونساسيون كتكون على 7، من 7 للفوق عاد عندك الحق في الكومبونساسيون سوا في لي زيليمون دو موديول ولا الموديول، ولكن الموديول كيكونوا حتى الغاتراباج. الوغ من بعد ما شديتي الدوس ديالك سوا
دير لا ليسونس ديالك نيت تما في لي فيستي ولا تكمل في سيكل دانجينيور. هنا بغيت نقول لكم بان في لي فيستي كتقدر نيت تكمل في سيكل دانجينيور وتخرج ان انجينيور ديتا، ولا غتخدم على دي كونكور باش تمشي لمدارس اخرى بحال لينسا لينسام لينسام. والا كنتي كتقرا مزيان في لي فيستي وجبتي اون بون نوت في لا دوزيام اني كتخول لك انك دوز لا سي ان سي مع السي بي جي وتقدر تدخل لي زيكول دي لانجينيوري فوغ الحسنيه المحمديه. نستنجم هنا بان لي فيستي عندها افاق ويمكن لك منها تمشي لبزاف ديال البلايص اللي وصلوك لبلايص مزيانين، خاصك غير تجيب فيها مزيان وما تبقاش تضحك وتفلى. ندوزو لورينتاسيون اس تي. سلام، سميتي بان فلاح، كنقرا في لو ديال كازا وجيت ندوي لكم عليها. بوغ لاكسي لو اس تي كدار اون بري سيليكسيون بالنقطه ديال الباك اللي جبتي. كل ماده كتضرب في واحد المعامل باش كيختاروا لك لا فيليير اللي جبتيها. عاوتاني كاين فرق ما بين لي زو اس تي في لي فيليير، بحال دابا لو اس تي ديال سلا هي الوحيده اللي فيها جيني سيفيل، داكشي علاش قبل ما تبغي تدخل شي او اس تي خاصك تكون عارف زعما لي فيليير اللي فيها. نبقاو في لو اس تي ديال كازا. في لو اس تي ديال كازا عندنا دو بول انجينيوري و بول ماناجمنت. بول ماناجمنت عندنا ان سول ديبارتمون تي ام تكنيك دو ماناجمنت، فيه 3 فيليير تي سي تكنيك دو كوميرسياليزاسيون، FC finance comptabilité ou GEA gestion d'entreprise et d'administration. Pour l'ingénierie, on a 4 départements: GE génie électrique, GM génie mécanique, GP génie de procédés ou GI génie informatique. Formation initiale في l'EST c'est une formation professionnelle كدار في عامين. من بعد عامين كناخدو الدي يو تي ديالنا. الدي يو تي سي ديبلوم يونيفرسيتير دو تكنولوجي. من بعد نقدروا نخدموا حيتاش هي فورماسيون بروفيسيونيل كتخلينا زعما كتوجدنا باش نخدموا. الا مبغيناش نخدموا كنقدروا نكملوا ليسونس بروفيسيونيل فيها عام كدار نيت في l'EST. من بعد كنخدموا. لا مبغيناش نخدموا كنديروا ماستر 2 ans. من بعد تقدر تكمل ستيك الدكتوراه ديالك تما، حيت عندنا 4 لابوغاتوار دو ريشيرش نقدروا نكملوا فيهم الدكتوراه. نقدروا ندوزو حتى باسريل من الاس 4 ولا الاس 6، يعني ناخذوا الدايوتا ديالنا نمشيو لشي ايكول سوبيريور ولا ناخذوا ليسونس ديالنا ونمشيو لشي ايكول سوبيريور. بحال دابا حنايا تي ام نقدروا ندوزو من الدايوتا ندوزو لو ان سي جي ولا ليس كا او ولا حتى من ليسونس نمشيو لو ان سي جي ولا ليس كا مي افيك كونكور. بور انجينيوري كيقدروا يمشيو من بعد دي يو تي يكملوا سيكل دانجينيور في لي زانسا لي زانسام. بقاو في دي يو تي كيدوز في عامين 4 سيمستر، شاك سيمستر فيه 4 مودول، كل مودول عاوتاني فيها بليزيور ماتيير على حسب الفيليير ديالك. سيستم فاليداسيون حنا عندنا الفاليداسيون على 12. لي زو اس تي الوحيدين في المغرب اللي عندهم الفاليداسيون على 12. عندنا الحق في الغاتراباج من 6 الفوق. جبتي 6 عندك غاتراباج، ما جبتي 6 نون فاليدي. في الغاتراباج تقدر تطلع تنزل تجيب مزيان تجيب 20 بحال هكا، ولكن يحطوا لك 12. هي مزيانه صراحه حيت ما حد عندك دي يو تي عندك في نفس الوقت عندك مونسيون اسي بيان. فورماسيون في لو اس تي معروفه انها بروفيسيونيل حيت كتوجد الطالب باش يخدم. دوكو في بروميير اني و دوزيام اني عندنا دي ستاج اوبليغاتوار خاصنا ندوزوهم. بروميير اني كيكون ستاج دوبسيرفاسيون، دونك كتمشي الشركه غير كدور كتشوف وصافي. في سوتونس ديالها كدار شهر 10 شهر 11. اول حاجه كتبريزونطي لهم الشركه اللي خدمتي فيها، ثاني حاجه كتقول لهم شنو هما لي طاج اللي عطاوك تخدم، ثالث حاجه لي زابور شنو استفدتي من داكشي زعما شنو عجبك شنو ما عجبكش، اخر حاجه كيبقاو يسولوك صافي. في دوزيام اني عندك 2 موا ديال ستاج كديرهم شهر 4 شهر 5. خاصك دير سوتونس ديالهم ودير البروجي دو فان ديتود ديالك، هادشي كامل كيتجمع لك في شهر 7. بوغ لي كور كيفاش كيدوزو بوغ حنا تي ام زعما بول ماناجمنت عندنا كيلكو ماتيير دو بوا لوغ بحال كونطا دروا بحال هكا كيداروا في ان كور ماجسترال في واحد لونفي و دي تي دي زعما دي زيكزارسيس بحال هكا. بوغ لو بول انجينيوري عندهم دي تي بي دي كور اي دي تي بي.
Pour les activités parascolaires, on a 2 clubs, Enactus ou JLM, les jeunes leaders marocains. On a 4 terrains de foot, جوج بالكازون جوج غير دص. واحد ديال باسكيت، واحد ديال الفولي. عندنا اون سال ديال فيتنس. Pour l'internat عندنا 3 ديال لي زانترنا، جوج للدريات ووحده للدراري. اغلبيه كيكونوا 4 في الشومبر. كاين شي وحدين، كاين دي شومبر اللي فيهم غير جوج. كاين طواليت مشتركه في الكولوار كامل. فيه فطور غداء وعشاء. هادشي كامل كنخلصوه. على قبل الناس اللي كيخافوا ما يتقبلوش في لوستي حيت كتبان لهم لا ليست برينسيبال فيها غير 19 و 18. هادوك بغيت نقول لكم راه دوك الناس ما كيجيش لوستي، كيتقبلوا شي من ديليست اخرين صافي. داكشي علاش الاغلبيه كيتقبلوا غير من ديليست داتونط صافي. دونك هذه هي لورينتاسيون ديال لوستي. نتمنى تكون جاوباتكم على كاع الاسئله. اذا عندكم اي تساؤل على لوستي، في ديال الريستورون، في ديال الانترنا، اي حاجه، نزيتي با ا كونتاكتي وي ام سور انستغرام، ونخليكم ليان في الديسكريبشن سي وي ام. هذا هو الفيديو ديالنا. الا عجبك واستفدتي منه دير سبسكرايب لاشين الا باقي ما درتيش، لايكي لا فيديو، بارطاجيها مع الناس ديال البكالوريا اللي محتاجينها بزاف وغادي يبغيوها بزاف. وتسناوني ان شاء الله في الايام القادمه غادي ندير لكم اورينتاسيون دو بليزيور اكزام. نيكست فيديو. باي.